بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين يا عليم يا حليم يا كريم سبحان ذي الملك والملكوت يا عزيز يا جبار يا متكبر سبحان ذي الملك والملكوت إياك نعبد وإياك نستعين يا خالق يا بارئ يا مصور سبحان ذي الملك والملكوت يا ملك يا قدوس يا سلام سبحان ذي الملك والملكوت يا فاسر يا واسع يا عادل سبحان ذي الملك والملكوت إياك نعبد وإياك نستعين يا ودود يا محمود يا معبود سبحان ذي الملك والملكوت يا مجيب يا رقيب يا حسيب سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رزا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وآفني وارزقني. اللهم كنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. إياك نعبد وإياك نستعين. يا عليم يا حليم يا كريم سبحان ذي الملك والملكوت. يا عزيز يا جبار يا متكبر سبحان ذي الملك والملكوت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا خالق يا بارئ يا مصور سبحان ذي الملك والملكوت. يا ملك يا قدوس يا سلام سبحان ذي الملك والملكوت. يا فاسر يا واسر يا عادل سبحان ذي الملك والملكوت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا ودود يا محمود يا معبود سبحان ذي الملك والملكوت. يا مجيب يا رقيب يا حسيب سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته
فرجته ولا حاجة هي لك رزا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وآفني وارزقني. اللهم كنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. إياك نعبد وإياك نستعين. يا عليم يا حليم يا كريم سبحان ذي الملك والملكوت. يا عزيز يا جبار يا متكبر سبحان ذي الملك والملكوت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا خالق يا بارئ يا مصور سبحان ذي الملك والملكوت. يا ملك يا قدوس يا سلام سبحان ذي الملك والملكوت. يا فاسر يا واسع يا عادل سبحان ذي الملك والملكوت. إياك نعبد وإياك نستعين. يا ودود يا محمود يا معبود سبحان ذي الملك والملكوت. يا مجيب يا رقيب يا حسيب سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رزا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وآفني وارزقني. اللهم كنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد